السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم كنشكركم على التفاعل ديالكم. بلا بكم ما كانش غنوصل 4000 ساعة ديال المشاهدة و140 ابوني، ولكن خصنا نوصلوا ل 1000 ابوني. كنتمنى تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم لي فيديو باش نوصلوا ل 1000 مشترك ان شاء الله. اسمحوا لي على الصوت ديالي، حنت مريضة وهذا هو السبب باش درت لكم هاد الفيديو. ضربني البرد والقفص الصدري تيضرني والكحبه والسعال وداكشي، ولكن ملي درت هاد الوصفه الحمد لله ما بقيتش كنكحب بزاف، ولكن درتها غير مره واحده منين نصحوني بها العائله ديالي. درتها الحمد لله وليت لاباس، ولكن خصني نديرها 3 ايام متابعه، مره في النهار. درتها البارح دابا غنديرها اليوم. عندنا بصله محكوكه، الماء ديال البصله، عصير ديال الليمون والعسل. غنكبو البصل في الليمون، واخا المذاق ديالو ما زوينش ولكن خاصنا نصبروا ليه. وكما تنعرفوا على البصله اونتيبيوتيك، ما قالوا اونتيبيوتيك حتى كان ديال بصح. الحمد لله وليت، والله الا وليت لاباس. غنديروا معلقه كبيره من العسل، ثم نحركو جيدا الخليط. نحاولوا نشربوه، نحاولوا نديروها 3 ايام مره في النهار، نشربوه بزربه. نحاولوا ما نحسوش بديك مذاق البصل. بعدا درنا معلقه ديال العسل باش يحيي لنا المذاق ديال البصله، ولكن راه انتيبيوتيك. غير حاولوا تجربوا هاد الوصفه وان شاء الله يكون الخير، ونتمنى الشفاء العاجل لجميع المسلمين ان شاء الله. وشكرا. نتمنى تبارطاجيو الفيديو ديالي، ونتمنى نوصلوا ان شاء الله ل1000 مشترك في القناه ديالي. الى اللقاء في حلقه جديده ان شاء الله.